الصحة كابتن. ولكأنه زاد الأولمبي الباجي بعد التعادل الثمين زاد اللي عملوا مع الترجي الرياضي التونسي، ثم شحنة في الأولمبي الباجي باش كان بها مباراة اليوم. آخر مباراة نتبعوها هي مباراة CAB النادي الرياضي البنزرتي، وأيضا عودة النادي الرياضي البنزرتي لسكة الانتصارات ومباراته ضد اتحاد تطاوين. طارق السيحي، سامي النصري وفراس شمام. حوار أسفل جدول الترتيب هو حوار المفارقات بين فريق الشمال النادي البنزرتي وفريق الجنوب اتحاد تطاوين، بين ال CAB صاحب أسوأ خط هجوم في البطولة تسجيل 7 أهداف، وال UST صاحب أسوأ خط دفاع واللي قبلت شباكه 34 هدف. وهو كذلك حوار سفيان الحدوسي وسامي القفصي اللي يعرف جيدا أجواء 15 أكتوبر واللي لاقى ترحاب كبير من جماهير الأصفر والأسود. ضغط منذ البداية لأصحاب الميدان، 3 ركنيات في 3 دقائق لعب، والثالثة كادت تكون ثابتة، لكن سوء تقدير من محمد أمين علالة يخلي الكرة تخطئ الشباك. 5 دقائق من زمن المواجهة، الحسن كونتي يتوغل، دفاع الاتحاد يتدخل، والحكم وليد المنصري يعلن عن ضربة جزاء مع احتجاج أبناء تطاوين. عبد السيدي يتقدم ويسجل هدف هو الثاني ليه والفريق في الموسم الحالي من نقطة الجزاء. محاولة الاتحاد للعودة في النتيجة قابلتها واقعية كبيرة من فريق سفيان الحيدوسي. مخالفة مش بعيدة على المنطقة، تمهيد من أحمد العامري ومحمد أمين علالة يستغل ارتباك سليم الرباعي ويسجل ثاني الأهداف. هدف أعطاه برشا ثقة لأبناء بنزرت، وأحمد العامري بعد دقيقتين يجرب حظه في التسديد وتصويبة أرضية تجيب ثالث الأهداف في نصف ساعة. الحصيلة التهديفية تتواصل مع إصرار أبناء تطاوين للرجوع في النتيجة. تمهيد من المالي لامين دياكيتي الوحيد التيمي اللي ذلل الفارق. شوط أول مفتوح، عزيز القاسمي من تصويبة في شكل توزيعة كاد يفاجئ سليم الرباعي، والكرة توصل لمومار سايدي ديوب والفرصة تضيع. فترة أولى تنتهي بتسجيل 4 أهداف، وفترة ثانية انطلقت بتصويبة مباغتة من وحيد التيمي وكورتو تختار الشباك الصغيرة. النسق ينخفض وتوزيعة مومار ديوب كانت أسبق من جاهزية أحمد العامري. المدربين يقوموا بتغييراتهم وسفيان الحيدوسي يخير التعويل على عبدو سايدي كمهاجم بعد ما انطلق كوسط ميدان دفاعي. سايدي اللي فيها التصويبة الأرضية ما كانش بعيد على مرمى الاتحاد. وحبيت تطاوين خدت شوية الوسط، يرجع faux avant-centre باش يرجع باش نمسك به الوسط و deux ailiers. اللاعب اللي وين تحب يكون يتحط. Un vrai joker. Un vrai joker وين تحطه منضبط الحق. المباراة تنتهي بانتصار معنوي مهم للنادي البنزرتي، في حين هزيمة الاتحاد تخليه بمفرده في أسفل جدول ترتيب البطولة. عندنا مشكل من الناحية البدنية، الملاعبية الكل ما همش كيف كيف، على ذاك عندنا 4 ولا 5 ملاعبية ما يتدربوش معانا، معناتها مجموعات ندربوا فيهم. C'est l'automatisme معناتها من اول الموسم لتوا الفريق ما لعبش المباريات بنفس الفريق، قاعدين نغيروا نغيروا نغيروا، bon توا هذول اللي بدينا نلقاو في ال stabilité بتاعنا. الحمد لله الكرة قاعدة تمشي بشوية بشوية، ربح يجيب ربح، بونتو يجيب بونتو، très important نفرحوا الناس اللي شجعوا فينا، وبقدرة ربي CAB باش ترجع لبلاصتها في المراتب الأولى إن شاء الله. ان شاء الله كما تكلمت مع الولاد من الاسبوع الفارط على مستوى les automatismes عندنا برشا خدمة، وعلى مستوى communication نفس الشيء. ان شاء الله الاولاد يحطوا في قلوبهم خاطر ما عادش عندنا وقت، مش كيما بلاوت نتاع عملوا كيما ال championnat نتاع السنة. بالحق ان شاء الله الاسبوع المقبل مع النجم الساحلي في تطاوين نجموا نعملوا résultat positif، خاطر تعرف avec l'enchaînement de deux matchs ولا trois matchs avec défaite ينجم يهرب عليك concurrent direct، تلقى روحك انت حتى باش تعاود تخلط ماتش. كان عندنا برشا recrutement ات كذا، ال coach ما عندوش برشا وقت حتى باش يخدم معانا، مازلنا مانيش فاهمين بعضنا. تعرف تطاوين اليوم جابت 10 ملاعبيه اقل حاجه، فهمت؟ حبينا نعمل اللي علينا في الماتش هذا، حبينا نعوضوا، حبينا نهدوا لجمهورنا اللي بالحق يدز معانا غادي والناس تعبه. نحب نعتذر لجمهورنا بالطبيعه. 9 نقاط لل CAB في 7 مباريات مع.